اليوم العنف امام الاطفال قديش مؤذي؟ Hey baby، قمرني. ها. البوكيه من عدنان Flowers كمان عم ياخذ العقل، والطاوله كمان اكيد رائعة. اشتقت لك انا. جونيور. اشتقت لك انا. لك شو حتى هون بدك تحكي هلا بعيد علينا عروة يا قمرني. انا كمان اشتقت لك. حضرته للمسلسل؟ ايه حبيته؟ كنت كتير شاطر.